السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم احسن ما بين يدي. ان شاء الله وصفة النهاردة هتكون الرز بالكبد والقوانص. أكلة جميلة ولذيذة ومغذية واقتصادية. طبعا في مننا كتير لما بيجيب الفراخ ما بيعملش الكبدة والقنصة مع الفراخ، فاحنا بنحوشها وبنستخدمها بعد كده. فالنهاردة ان شاء الله هنكون عندنا شوية كبد وقوانص كده، هنعملهم بقى بالرز. فهنقول مع بعض الطريقة. انا هنا جبت الكبد والقوانص، غسلتها كويس جدا ونقعتها في محلول، معلقة سكر ومعلقة ملح، وسبتها شوية كده يعني 5 دقايق كده 10 دقايق، وشطفتها كويس جدا. وبعد كده عصرت عليها ليمونة وشطفتها تاني. يعني المهم ان احنا نغسل الكبد والقوانص بالطريقة اللي احنا متعودين عليها، غسلة كويسة جدا وننشفها من المية، بنصفي ميتها كويس. وبعد كده باخد القوانص الاول بقطعها حتت صغيرة كده، وبشوحها بقى في السمنة. يعني بنقطع الكبد والقوانص، بس انا بحط القوانص الاول علشان هي بتاخد وقت شوية في السوا. هشوحها كده مع السمنة لحد ما تبتدي كده لونها يعني ينشف كده شوية. وبعد كده هنزل عليها بالمية وهسيبها تستوي كده يعني نص سوا. وبعد كده هحط الكبد، بس هحط معاها فصين كده حبهان يدوا بس ريحة حلوة كده وهي بتستوي. هسيبها بقى لما تشرب ميتها، وبعد كده هنزل عليها بالكبد. هي كده شربت المية بتاعتها، نزلت بقى بالكبدة هقلبها بقى كويس معاها، افضل اشوح فيها كده لحد هي كمان ما تبتدي لونها يفتح. خلاص كده كلها اتشوحت مع بعض. هحط بقى التوابل، هحط بهارات اللي هي ال7 بهارات وفلفل اسود ورشة صغيرة كده من القرفة اللي حابب يحطها، بتدي برضو ريحة وبتدي طعم حلو في الرز. سنة بسيطة كده من القرفة. يبقى التوابل بتاعتنا ال7 بهارات وفلفل اسود وسنة قرفة. هشيل بقى الكبد والقوانص من السمنة وهنزل ببصلاية كده صغيرة، هشوحها مكان الكبد والقوانص في نفس السمنة اللي كانت فيها. لما تدبل معايا البصلة هنزل بالرز واقلبه بقى كويس، اشوح فيه كده. تشوحه كويس مع البصلة، وبعدين هروح نازلة بالكبد والقوانص اللي انا شوحتها، هقلب بقى كويس. بعدين هنحط المية. طبعا كلنا عارفين تسوية الرز وكمية المية اللي احنا بنحطها للرز بتاعنا. فهنا دلوقتي انا حطيت المية، هحط الملح. بس هسيبه بقى اول ما يبتدي يغلي كده هوطي عليه. هو كده ابتدى الرز يغلي، هيبتدي يشرب المية بتاعته. وطيت عليه خالص، وكده الرز بتاعنا استوى زي ما احنا شايفين شكله كده ما شاء الله. ريحته جميلة جدا، التوابل بقى عاملة يعني ريحة حلوة قوي كده في الرز، والطعم جميل جدا. جربوا الطريقة دي وان شاء الله هتعجبكم. شايفين الطبق شكله عامل ازاي؟ ريحة الرز جميلة وطعمه جميل جدا. جربوها وان شاء الله تعجبكم. يا ريت اللي يعجبه الوصفة بتاعتي يشترك في القناة ويدوس لايك للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.